السادس، حسن الثالث. القضية وصلت للعظم، راه ما بقيتش كنزيد نصبر، راه قطعوا لي كلشي، نصبوا عليا ونصبوا على الوالدة ديالي. انا الاسم ديالي حدوشه محمد من مدينة اصيلة. مدينة اصيلة معروفة على 2019 جمعت الملف الام ديالي، الاب ديالي توفى في اسبانيا، جمعت ليه باش la CNSS تخلص. انا جمعت الملف كامل وطلعت عند المدير ديال طنجه 3 خطرات، وكاين السيد اللي جمع معايا الوراق جزاه الله خيرا، اللي تعاون معايا السي مصطفى زيان، خدام في جامعه طنجه من مدينة اصيلة، صديق ديال الدراسة. وطلعنا عند الرئيس انا وياه 3 المرات، لقينا واحد السيد خدام في la CNSS صديق ديالو حتى هو كيسكن في مدينة اصيلة، تعاون معنا وخلينا الملف. والرئيس قالنا كلشي ناضي كلشي مزيان ما خصنا شي حاجة. كنتفاجئوا من 2019 الرسالة خرجت، وشكون بارك عليها وشكون من موراها الله اعلم. حنا بغينا تحقيق الله يرحم لكم الوالدين. حتى كنتفاجئوا بان الام ديالي فيها ال cancer ومرا كبيرة، وبحثوا في الموضوع، ما تقولوا لي شي ما كنعرفكم شي، بحثوا في الموضوع شكون اللي نصب على الام ديالي في الخلصة ديالها شكون. انا نعاود لكم، انا كنتمي لمدينة اصيلة، انا هو الكبير ديال خوتي وانا هو اللي عارف الحقيقة. هنايا راه عاملين لي العذاب الاليم، انا ما كنعممش، احتراماتي المخابرات ديال المغرب، ولكن كاين شي وحدين اللي خدامين في المخابرات ديال المغرب كانوا اصدقاء ديالي وتقلبوا عليا على الطمع، جاو عندهم شي سمساره وما نعرف شنو بيناتهم الله اعلم، وبغاو ينصبوا علينا كاملين. كاين ارث، كاين الخلصة ديال الوالدة. انا عندي الدار، بنيت الدار في الحمة مولاي علي الشريف، جماعة كراندو، دائرة الرشيديه، عماله ميدلت، ولاية سمحوا لي، جماعة كراندو، دائرة الريش، عماله ميدلت، ولاية الرشيديه، الحمة مولاي علي الشريف، العيون الكبار. الدار ديالي كتوجد ما بين الدار الفاسي الحاج الفاسي وما بين الحاج البيضاوي. سولوا تما، قولوا لهم الشمالي الريفي، كلشي كيعرفني الحمد لله. ما عندي حتى شي مشكل لا مع الناس ديال المغرب ولا في اسبانيا، ما عندي حتى شي مشكل. انا مهاجر 44 سنة من عام 1982، وكنوجه رسالة حتى للسلطات الاسبانية. راه الدار اللي رحلت منها كنت ساكن فيها في غواداراما، رحلت نهار 1 في ماي. هذيك الدار اللي رحلت منها 2 المرات ولا 3 ديال الخطرات كتعرض للسرقه. شكون اللي سرق لنا الوثائق الاصليين؟ شكون؟ خص هادشي هادي يكون فيه بحث. ارحم لكم الوالدين، انا راه ماشي انسان ديال المشاكل وما باغيش المشاكل. دخلوا لي العائلة ديالي رونوها لي. انا راه عندي مشكل دابا، راه في اسبانيا ما عمري لقيت شي مشكل ديال الخدمة. دابا واخا كنبغي نمشي نخدم لي شي حاجة حاصرين لي الخدمة. عندي المراة ديالي مسكينه راه الاكتئاب قتله. واحد النهار نتبرى منكم دابا، راه شي نهار هاد السيدة هادي لو وقع على شي حاجة ولا توفات راه نتوما المسؤولين. هذا نقول لكم، راه نتوما معرضين لها في الخدمة، معرضين لها في الكرسي ديالها، معرضين لها في السكن، معرضين لها في كل شيء. الله يجازيكم بخير. انا ماشي انسان ديال الفيديوهات وانا ماشي انسان ديال هاد المشاكل هادي. زائد غنزيدكم حاجة اخرى، قطعوا عليا جميع الطرق، لا من ناحية الشكايات، لا من ناحية ديال نصيفط شي ايميل لشي ادارة في المغرب، مجموع مهددات بالقتل. كل نهار كنقول غنصبح ميت. انا دابا هنا في بلجيكا، البارح جيت هاد البلاصة هادي رانا جالس فيها دابا حاليا، ما كنعملش direct حيت ما عنديش انا اليوتيوب direct. اليوتيوب direct عندي فيه 15 ديال ال secondes ولا شي حاجة. داكشي كنعمل هاد الفيديو دابا حاليا. كنتوجد انا بروكسل، بغارت هاد العمارة ديالاش، واش الاتحاد الاوروبي ولا بغارت هاد انا حاليا راه الاتحاد الاوروبي. الله يرحم لكم الوالدين. راه ما خصنيش المشاكل، ما عندي ما ندير. المغرب كنعرفوه مزيان، عارف كل شيء. زايد حاجة، محمد السادس، حسن الثاني، زولوا ديك الاتهامات ديال هذا قال الصحراء هيدا ولا هيدا. راه كينصبوا على الناس بالصحراء، باسم الصحراء، باسم الصحراء كينصبوا على الناس برزقهم. انا غنقول لكم هادشي، زولوا ديك الاتهامات هذوك. علاش كتهموا عباد الله؟ علاش؟ اجي انت قلتي الصحراء مغربية، ولا قلتي الصحراء شرقية، ولا قلت حيدوا لنا صاحبي داكشي راه مقيد، راه مكلفة به الدولة، هذيك المسؤولية ديال الدولة. ولا نبقى تجي انت خدام في المخابرات ولا خدام في الدولة ولا شي حاجة، ولا مسؤول تجي تنصب على عباد الله مساكن ما دايرين حتى شي حاجة، ولا النصب هنا. واش دابا ولينا السمساره ولاو عندنا حتى في الادارة؟ واش نتوما كتصيفطوا ديك الناس المغرب يخدموا هنايا، ولا كتصيفطوهم يعملوا السمساره ديالهم باش ينصبوا على عباد الله؟ انا باغي هادشي ما بغاش يتفهم لي. انا دابا هادشي وشوف، سمعونا الله يرحمكم الوالدين، راه من نهار 20 شهر 6 2019 وانا معذب، وانا ماشي بهذا التواصل الاجتماعي. زائد حاجة اخرى غنقول لكم الله يرحمكم الوالدين، انا غدا شفتوني كنطلع مع شي حر ولا شي واحد ولا هذا، ما تلومونيش، رانا باغي نوصل الصوت ديالي. اللي بغى يتواصل معايا يتواصل معايا في الخاص. زائد حاجة، ما تواصل معايا لا في الخاص لا والو. مشيت للسفاره ديال المغرب، قول له فلان عطاك التصويره ديالي، قول له هذا مدينة اصيلة، كلهم كيعرفوني، هذوك المخابرات كلهم كيعرفوني. علاش؟ لان هذاك السيد اللي نصب عليه درنا فيه خير. شهر رمضان ديال 2017 حنا كنوكلو فيه، قال لك جات نقل من دولة اخرى لهنايا، المراة مسكينه كطيب وانا نعطي، وانا غادي كنتسخر ها الحوت ها اللحم ها شنو. واش هذا الانسان هذا ما فيهش الانسانية؟ عاد ملي خرج رمضان مشي نتسخر انا وديرو للدار. غنوريكم الدار فين كيسكنوا شكون هو. انا ما غاديش نوصل شي حاجة كبيرة. وعباد الله انا ما غنخدمش شكام مع حتى شي واحد، باش يجي شي واحد غيخدم لي شكام في الديار الاسبانية، هذه عمرها ما كانت. انا اسبانيا هي اللي عاونتني، عاونت الوالدين ديالي، عاونتني كلشي. انا ما غاديش شوف كل في الغلة وسب في الملة ماشي ديالي. انا كل واحد كنشوف له الخير ديالو، وإلا بغى شي حاجة مادام الدولة صيفطاتو لهنا يخدم يمشي يضرب. انا ماشي بحال هذوك اللي كيوقفوا معاه في بلاصة كاصيه يبقاو يشكموا له. ما نزيدش ندخل في الموضوع بزاف، لان هادشي هذا كيتعلق حتى بالسلطات الاسبانية، ما ندخلش انا بزاف. عارف حوايج تقال، انا ما شوف ما خصنيش ندخل في الخدمة ديال شي واحد. عارف انا داكشي هذا كل واحد ما جبدتش يسير في الراس، ماشي شغلي، حقي. انا ما كنطلب حتى شي واحد يعطيني دار، حتى واحد ما كنقول له خدم عليا بصحته، حتى واحد. انا ما كنطلب حتى شي واحد، انا كنطلب حقي. يدخلوا المسؤولين الكبار ولا الصغار ولا شوف التليفون هذا اللي كنهضر معاه، ووليت عباد الله اللهم هذا المنكر محضي ثانية بثانيه. وحتى السيدة معايا مسكينه الزوجة ديالي الله يهديكم. واش بنادم بقى جالسني لحدا في الدار؟ راه مادام هضرت من 2019 دابا راه بنادم عيا. واش شنو خصكم نعملوا شي مصيبة؟ علاش كتدفعونا الناس؟ عياهم يدفعوني الاجرامات. الحمد لله حنا بعقلنا وكنعرفوا اش كنديروا. الاجرام عياهم يدفعوني ليه، ما خلاو اتهام الدنيا والدين جمعوها ليا. السلطات الاسبانية ما خلاو ما قالوا لا، خلات البحث ديالها ما خلات ما دارت. ايوا السلطات الاسبانية ديك كنجبرت عليك شي حاجة غتخليك، غتخلي واحد الانسان مطلوق على برا. كونوا صاحبي بعقلكم شي شوية الله يهديكم، طاح عندكم الوالدين، اتقوا الله. حتى غادي للجامع تصلي، راه نبقى نهضر راسي ماشي فيه، راسي خاوي مرة، ولكن عارف انا كنعرف المغرب كامل، ادارات عندي، اصدقاء عندي، مسؤولين كبار عندي، اصدقاء ديالي، مراتب كبارين. ما نهضر لكم على داكشي، ولكن ما خصني نجي، انا ما خصني نهضر لا في بلادي لا في الوطن ديالي. وهاد المغاربة غدا تشوفوني دخلت خرجت كنهضر بقاو تقولوا هذاك ماشي مواطن، هذاك كيضرب. واسمع، خروج هضر ولا دبر راسك، قول لي شي واحد لا انا ما عارفش. هذا التواصل الاجتماعي ما كاينش اللي ما كيعرفوش، ما كاينش اللي ما كيشوفوش. انا وصلتكم الرسالة، ديروا ما بغيتو، اللسان طويل ولكن على حق وعلى صواب. ما نتمناش الله سبحانه وتعالى وصلت الام ديالي تمنعت من تشوفها شي. تصوروا معايا هادي شنو خصكم تتموت وما تشوفهاش فيها ال cancer. دابا شنو ما عندكمش نتوما الامهات ديالكم؟ ما عندكمش. علاش حاصريني انا الام ديالي؟ دابا الام ديالي 6 شهور هادي تقريبا ما هضرت معاها في التليفون. حتى بقيت كنشوف انا الام ديالي كنهضر معاها في التليفون، نهضر معاها كتجسو عليا. ومرا كبيرة مسكينه، الا شفتوها الله يحسن لها، تزيد انت تجسس عليها ما كتحشمش. واش انت عندك امك بعدا اللي ولاتك ولا لا؟ باش تعرف شنو كلمة الام، وشنو هي الام، وشنو قيمة الام. امك ثم امك ثم امك ثم اباك، 3 مرات. امك ثم امك ثم امك. ما نزيدش نهضر، ما فيا ما نهضر راسي. راه يوميا راه اش كنقول لكم، نهار 20 في شهر 6 جوج جاو معايا في ال bateau المغرب. انا ما نهضر لكمش انا في المغرب شنو وقع لي. انا ما عجبتش، انا ما خصني مشاكل اللي هنا يبعدوا مني. عطيوني هادشي، عطيوني ديالي، عطيوني حقي، عطيوني المسائل ديالي. لا خصني مشاكل، ما كنطلب حتى شي حاجة. او محمد السادس والحسن الثالث، الحسن الثالث الله يرحمكم الوالدين، والمسؤولين ديال المغرب وجميع المسؤولين ديال المغرب الله يرحمكم الوالدين. وسيدي ما تقلبش عليا، مشي للسفاره قول لهم حدوشة محمد من مدينة اصيلة، غيقولوا لك راه في كيسكن، ولاو كيعرفوني كاملين بحال البيدق. مشي للقنصليه ولا مشي فيما بغيتي، ديك ما كنعرفش وهذيك ديك يقول لي شي واحد اخر. ما انا راه كنعرف شنو ديك الناس اللي خدامين تما، كنعرف بزاف عليهم. راه 1982 وانا هنا. الله يرحمكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. السلام عليكم ورحمة الله. عندكم تشوفوني طلعت شي موقع ماشي هو، تقول لا هذاك تبعنا. شوف انا كنقول لكم طلعت في شي موقع ماشي هو هذاك، ما كيعجبكمش ما تلومونيش. انا باش نوصل الصوت ديالو نطلب حقي. التواصل الاجتماعي معرض اللي فيه، الخدمة معرض اللي فيها، السكن معرض اللي فيه. شنو بغيتو دابا؟ فين بغيتو، شنو بغيتو ندير انا؟ زعما باغيين زعما نتوما انا انتحر باش نتوما تضمسوا القضية. البارح في بروكسل يلا وصلت في العشية، صيفطتوا له ديك الشكامه ديالكم كاملين كيدوروا بيا. وراه كاين واحد صورته ماشي غير واحد، راه غير المخابرات ديال المغرب، احترامات الناس الشرفاء والنزهاء اللي كيخدموا في المخابرات، ما كنعممش. راه ازيد على 100 اللي كنعرفهم، ازيد اللي في المغرب ولا اللي في فرنسا ولا اللي في اسبانيا ولا او خدامين كيديروا هنا في الاجرام. انا ما كنتكلمش على الناس النزهاء الشرف، احتراماتي ليهم، ما كنعممش. وازيد خدامين كتصبغوا هنا في الاتحاد الاوروبي، الجوامع المعاونات. انا نهضر على المعاونات وبوكس وهذا، اني عليكم. انا ما خصنيش ندخل في شي حوايج غارقين، شي حوايج غارقين ما خصنيش نوصل ليهم. اقسم لك يمينا السلطات وما كتعرفهاش، ابعدوا مني. ثم غير اللي كيمشي يخدم شي طوموبيل بقى يسوقها، عارف الاجرام الدنيا والدين، وبقى يعطي الوجه ديالهم. انا على الشيطان، الله يرحم لكم الوالدين، بعدوا مني. انا كنقول لكم باش غدا نبقى نهضر تقولوا لا هذا ما عرفتي. كلمة واحدة اسمع، حنا في المغرب باش واش عمركم سمعتوا شي واحد كيقولوا له سيري ود القشله، سيري الكروازي؟ مشاو قلبوا عليه من جات هذه، زعما باه راه كان خدام في القشله ولا لا؟ لا اشرحوا لنا هذه مزيان، هذه فيها شرح طويل. اش شتي فين نوصلوا؟ وسير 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 وسير، اخليونا. راه انتم علمتوني، انتم قلتوها لي. شو هذوك الناس اللي خدام هما اللي علموني هادشي هذا، وهما اللي قالوا لي هادشي هذا، وهما اللي حكاو لي هادشي هذا. سير الله يعاونكم، الله يرحمكم الوالدين. ومحمد السادس والحسن الثالث، عطيونا حقنا الله يرحم الوالدين. رانا الزوجة ديالي ماشي ناس المشاكل، حنا نطلبوا غير السلم، حنا ما خصنا حتى شي حاجة. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. اللي مريض الله يشافيه، واللي كيتمنى شي حاجة الله يوصلوا ليه. السلام عليكم.